عايش ليه؟ أنا عايش ليه؟ أنا عايش ليه؟ لو مفيش الاختيار الحر ده بينعدم جوانا الإحساس بالمسؤولية، ولما بتضيع الحرية والمسؤولية بيضيع معاها إدراك الوجود. ما افتكرش ان فرصة الانسان انه يعيش حياة طبيعية ومتوازنة على كوكب الارض اقل من اي كائن تاني، لانه زيه زي اي مخلوق بيتولد وجواه توازن بيقدر يستعيد نفسه لما بيحصل فيه اي اختلال. الفطرة المولودة مع الكائن البشري بتديله الامكانية انه يعمل كل حاجة تخليه عايش وبطريقة صح، زي اي كائن حي تاني ما بيحتاجش حد يعلمه ازاي ياكل او يشرب او ينام، بس اللي احنا بنعلمه له بيكون ازاي يقدر يبقى زينا. بنعلمه العادات والموروثات المربوطة بالطرق بتاعة الإشباع، بنعلمه يحب ايه وكمان ليه، وبنفرض عليه اللي يكرهه ونحسسه بالخطر لو حاول ما يبقاش زينا. بنخليه يسيب الأصلح اللي اتوجد بيه للأنسب من وجهة نظرنا، من وجهة نظر المجتمع المتحضر. وهنا يبدأ الإنسان إنه يستعمل خاصية ما بتقلش أهمية عن الفطرة. بيبدأ يستخدم إعادة التكيف، يعني يبتدي يعيد برمجة عقله وجسمه يخليهم يستعملوا أسلوب جديد غير اللي كان موجود. إعادة التكيف دي مهمتها إنها تحافظ على بقاء النوع زي الفطرة اللي حافظت على بقاء الإنسان في بداية الحياة، لأن إعادة التكيف خلت البشر يقدروا يعيشوا ويواجهوا التغيرات المناخية والكوارث والشطحات المستبدة من بعض البشر. بس التطور والتعديل في السلوك البشري مالوش حد يقف عنه، يعني لما حصل التعديل في الكيفية أو الطريقة اللي البشري بيعمل بيها إشباع لرغباته، ولدت جواه سلسلة من التفاعل النفسي والفكري. إزاي؟ لما غيرنا جزء من السلوك، جزء كان مولود بيه وكان موجود جواه، أثرنا من غير ما نحس على باقي السلوك. زي ما احنا غيرنا عن قصد جزء في المجتمع اللي هو الفرد علشان يناسبنا، يناسب الكل اللي هو المجتمع. فالتغيير المتعمد في السلوك بتاع الفرد ده لازم يأثر ويغير في كل حاجة مربوطة بيه، كل حاجة في الكيان بتاع الفرد ده، وبعدين يرجع يأثر تاني في المجتمع. التغيير في الجزء لازم يأثر في الكيان الكلي اللي حصل فيه التغيير. لما وصلت القمة بتاعت ايفرست دي كانت نقطة فارقة في حياتك؟ عايش ليه؟ It's a good question. Next please. Definitely عندي أهداف بحاول إن أنا أحققها.